بسم الله الرحمن الرحيم. أيها المستمع الكريم، يدور حديثنا اليوم بإذن الله حول الكلمة وأثرها في حياة الإنسان المسلم. وفي هذا الصدد سنبرز المنهج الذي وضعه الإسلام لضبط الكلام الصادر من الإنسان وتوظيفه فيما يرضي الله عز وجل. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخوة الإسلام، من أعظم النعم التي من الله بها على الإنسان نعمة اللسان والبيان. يقول تعالى ممتنا على خلقه: الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. وقال تعالى: ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين. فباللسان يعبر الإنسان عما في نفسه ويخرج ما في قلبه، والكلمة خفيفة على اللسان سهلة الجريان، لها مكانتها وقيمتها في نظر الشارع الحكيم. فالمؤمن مأمور بأن يكون كلامه مستقيما لا اعوجاج فيه. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. واللسان هو عجلة القيادة لجوارح الإنسان، فإذا استقام استقامت، وإذا اعوجت. والكلمة إخوة الإسلام سلاح ذو حدين، إما أن تستعمل في الخير فينال بها الثواب، وإما أن تستعمل في الشر فينال بها العقاب. ومن هنا وضع لنا الشرع الشريف منهجا يضبط ألسنتنا وكلامنا، وملامح هذا المنهج تتمثل في عدة أمور، أهمها ضرورة أن يتحقق الإنسان بالصمت ولا يتكلم إلا في الخير، فالصمت فضيلة عظيمة لا يتحقق بها إلا الأكابر أصحاب الشخصيات القوية، لأن شهوة النفس في الكلام وليست في الصمت، والصمت منجاه، لأن من كثر كلامه كثر خطأه. وإذا تأملنا في القرآن والسنة سنجد أنهما يحثان الإنسان على الصمت وأن يكون كلامه في الخير. فيقول تعالى: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. ويقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. وكان سيدنا عبد الله بن عباس رضي الله عنهما يخاطب لسانه ويقول: يا لسان قل خيرا تغنم أو اسكت عن شر تسلم. والأمر الثاني الذي أوصى به شرعنا الشريف لحفظ اللسان هو عدم التسرع في الكلام، بل يجب على الإنسان أن يتدبر ويفكر قبل إخراج الكلمة، وعليه أن يزن الكلمة بميزان الشرع، فإن كان فيها مصلحة شرعية نطقها، وإلا فلا. أخ الإسلام، الكلمة ما دامت في فمك فأنت مالكها، فإن خرجت فهي التي تملكك. وإذا نظرنا في حال سلفنا الصالح سنجد أنهم كانوا حريصين كل الحرص على ألا يخرج من ألسنتهم إلا ما فيه الخير. فها هو الإمام الشافعي رحمه الله كان إذا سئل عن شيء يتروى فيسأل عن ذلك فيقول: أتدبر حتى أعرف هل الخير في كلامي أم في سكوتي. كذلك نبه الشرع الشريف على ضرورة أن يستحضر الإنسان مراقبة الله عز وجل له في كلامه، فيجب أن يكون حاضرا في ذهنك أن الله معك حيثما كنت، وقد وكل لك ملكين يكتبان عليك كل شيء، فإذا هممت بكلام سيء فتذكر قوله تعالى: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
وتذكر قوله تعالى: وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. كذلك يجب على الإنسان أن يستحضر الجزاء المنتظر من كلامه، بمعنى أنك إذا هممت بالكلمة فإن كانت خيرا فتمثل الجنة أمامك، وإن كانت شرا فتمثل النار أمامك، فهذا خير ما يعينك على ضبط لسانك. وهذا ما دل عليه القرآن في قوله تعالى: ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. ويقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن العبد لا يتكلم بالكلمة من رضوان الله تعالى ما يلقي لها بالا يرفعه الله بها درجات، وإن العبد لا يتكلم بالكلمة من سخط الله تعالى لا يلقي لها بالا يهوي بها في جهنم. وأختم كلامي بحكمة لأحد العارفين يقول: إذا كانت قدمك تترك أثرا في الأرض فلسانك يترك أثرا في القلب، فهنيئا لمن لا يظلم ولا يجرح ولا يغتاب. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.